السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مطبخ الفاسية أم علاء. إن شاء الله جبت لكم الملاوي ديال الشحمة أو المسمن، راه كيجيو رائعين. ندوزو المقادير. عندي هنا جوج زلايف ديال ال force، وعندي زلافة ديال الفينو، السميد الرقيق. عندي هنايا معلقة ديال الخميرة، الخميرة الفورية. وعندي هنايا معلقة ديال الملحة، وعندي معلقة ديال العسل. صافي. انا هنايا في هاد الاثناء غادي نبدا نجمع العجينة، غنفزك هاد الخميره الفورية، تنحس بها راها فزكات. صافي، ونخلط العجينة. صافي، غنخلط العجينة شوية بشوية وندلكها. صافي، هنا غادي نخلط كلشي العجينة، غنخلط الفينو وال force وغادي ندلك العجينة مزيان. كما كتشوفوا راني باقا كنخوي الماء شوية بشوية حتى تجمع ليا العجينة. راه كيجي هذا المسمن رائع، كيجي بنين بزاف. يتابعوا معايا المراحل. كما كتشوفوا راني كنجمع في العجينة شوية بشوية، نخوي الماء شوية بشوية حتى كنحصل على عجينه متماسكة، ما تكونش خفيفة بزاف، ما تكونش قاصحة. صافي، ونبدا ندلكها مزيان. صافي، هنا غنزيد واحد شوية. صافي، هنا غادي ندلكها غير بيد وحده، ندلكها مزيان حتى نحس بالعجينه. صافي، راه تجمعات ليا مزيان بين يدي. شفتوا هنايا هي تلكات ليا العجينة مزيان، شفتوا كي تجمعات. شفتي القوام ديالها كي داير. صافي، هنا غادي نضع واحد شوية ديال الزيت. صافي، وغادي نديرها كويرات. صافي، هنا كندير كويرات تنكمل الكمية اللي عندي. من بعد غادي نخلي العجينة ترتاح. صافي، هنا غادي نغطيها بالسلوفان ونخلي العجينة ترتاح باش تطلق، باش ملي نجي نطلقها ما تعذبنيش، غتطلق دغيا. ضروري من تعجنوا بحال هكذايا تخليو العجينة ترتاح. صافي، في هذه الاثناء غادي ندوزو ان شاء الله للحشوه. ما شفتوا راه عندي انا هنايا البصله، وعندي البصله قطعتها طريفات رقاق، وعندي الشحمه ديال الكلوه حتى هي قطعتها طريفات رقاق، والمعدنوس، وضعت تحت منها زلافه باش كتقطر داك الماء ديال البصله، باش ما بغيتش داك الماء ديال البصله يبقى باش ما يخسرليش العجينة. هنا عندي واحد شوية ديال الفلفله. هذه الحشوه بلا ما تشحروها بلا والو، تبعوا معايا المراحل. هنا عندي سكينجبير، شوية ديال السكينجبير، ديال الابزار، غير راس المعلقة من الحاجة. وعندي هنايا التحميره، التحميره غادي ندير معلقه ونص. غنجيب واحد شوية ديال الحار، شوية ديال السودانية. انا كندير السودانية ما نديرش الهريسه، كندير شوية ديال السودانية. صافي، هنا واحد المعلقة ديال شوية على حسب الذوق، وصافي شوية ديال الملحة. هنا كندير واحد المعلقة ديال الزيت باش نخلط. صافي، كنخلط هاد الحشوه مزيان، تتخلط ليا مزيان. تدخل داك العطريه مزيان في داك الحشوه. شفتوا انا نخلط مزيان، باقا كنخلط. صافي هنا غادي نوضعها على جنب. هنايا درت الزيت ودرت التحميره معلقه ونص. انا هذه غادي نخلطها مزيان ونصفيها، هذه باش غادي نطلق ان شاء الله العجينة، باش كتعطيني داك اللون زوين احمر في المسمن او الملاوي. صافي هنايا غادي نصفيها. صافي ضروري تصفيوها باش كتخليو داك التحميره الاخرى فوق الشبكة ديال الصفايه، باش ملي كتكونوا كتطلقوا العجينة ما تجيكم زوينة ملسه. صافي غنخلي هنايا الزليفه على جنب وغادي نطلق العجينة. كما شفتوا العجينة ملي خليتها ارتاحت كتلعبوا بها كيف ما بغيتو، ما كتعذبكم ما والو. صافي هنا كنطلق المسمنه، غادي نبقى نطلق دائما الجناب ونخلي الوسط شوية عامر على حساب الحشوه. صافي المهم المسمن راه ساهل ودغيا كيوجد بلا ما تشحريها بلا والو. صافي تضيفي داك الحشوه وسط المسمنه، وفيما تقلبي دهني يديك شوية بالزيت. انا بغيت داك المسمن كله يجي احمر، اللون ديالو احمر، راه كيجي رائع، غير جربوه. صافي غنزيد معكم الثانية وتبعوا المراحل معايا مزيان حتى التالي، حيت راه باقا مرحلة واحدة اخرى. كما شفتوا دائما كنسرح في الجناب ونخلي الوسط شوية غليظ على حسب الحشوه باش ما تهبطيش لتحت. كما شفتوا كنسرح، كنضغط غير على الجناب مزيان. صافي هنا غادي ندير الحشوه. صافي ولوجتي العجينة كي كتعطيني الطوع خفيفة، جريها كما بغيتي. كما شفتوا ما تنساونيش، الله يجازيكم بخير بال like و abonner وديروا وبارطاجيو مع الاهل والاحباب باش تعم الفائدة ان شاء الله. هادي انا كنسرح في هاد العجينة مزيان، هي اللي انا غادي نغلف بها المسمنه الاخرى باش يجيني الملاوي مغلف مزيان وما تخرجش الحشوه. وثاني حاجة باش كيجي مورق. صافي كما صايبنا الاولى كما هاد مريم. صافي كتبقاي تضغطي عليها شوية بشوية، ما تبركيش عليها بزاف. صافي هنايا انا كملت كلشي تبارك الله، جاوني 3 4 5 ديال الوحيدات. صافي هنايا كندهن الوجه بشوية ديال داك الزيت ديال اللي فيه التحميره باش حتى الوجه ديال الملاوي يجيني محمرين. درتهم انا بدون بيض بلا ما دهنت البيض من الفوق. صافي غادي نخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق. صافي انا طيبتهم كما كتشوفوا. ها كيجيو زوينين. هانتوما انا غادي نقطع معاكم وحده. شتي كي كيجي، راه كيجي رائع، كيجي من الفوق مقرمش. انا غادي نوريكم هذا الطرف، غنفتح معاكم هاد الوحيدة. شتي كيجي مورق. تبارك الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المهم ما تنساونيش بال like، الله يجازيكم بخير. يا دي نهاية الشكل. المهم بارطاجيو وديروا abonner باش ان شاء الله نحط لكم الجديد، وخليتكم على خير والى اللقاء.